أنا هي مدام كابور، وأنا إجيت لعندك لأتعامل معك بطريقتك، مفهوم؟ بس بدي أطلب منك ما تحاول تتذاكى علي كتير. شفت على الكاميرا شو عملت من قبل مع هديك المرة المسكينة. شو أعمل؟ حسيت إني عم أغلبك باللعبة تبعك. ايه حبيت؟ هي معركة متساوية. أهلين فيكي بعالمي مدام كابور، بس انتبهي بمعركتك هي. لا تخاف علي سيد فياس، هالمرة يمكن تذوق طعم الخسارة على أصولها. طيب خلي اللعبة تبلش. بدي الطلاق هلأ، بدي لحق الرحلة على أمريكا، ما بدي حياتي تتدمر وعيش مع واحد مثلك. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.